ننبه على سنة غفل عنها كثير من الناس، وهي رفع الصوت بالذكر بعد الصلاة. لأن ابن عباس رضي الله عنهما كما جاء في الصحيحين أنه قال: كنا نعرف انقضاء الصلاة بالتكبير، أي أن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة كانوا يرفعون أصواتهم بالتسبيح والتكبير والذكر بعد الصلاة. وكذلك جاء عن المغيرة بن شعبة في الصحيحين أنه قال أنه كان يسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول بعد الصلاة: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلى آخر ما ورد. وهذا يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع صوته بالذكر بعد الصلاة، وهذا ما عليه فتاوى علمائنا كابن باز وابن عثيمين والفوزان وغيرهم من أهل العلم، وهو ما رجحه شيخ الإسلام ابن تيمية. فهذه سنة ينبغي علينا أن نحييها في المساجد، لأن كثيرا من الناس اليوم تجدهم لا يحيون هذه السنة الثابتة عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.